ناقش وزير النقل خلال ورشة العمل بحضور معاونيه وعدد من المديرين العامين ومديري التنمية الإدارية والمديرين المعنيين في عدد من المؤسسات التابعة للوزارة كافة المقترحات والصيغ الضرورية للوصول إلى برنامج وطني متكامل من حيث الهيكل الإداري والتقييم والقياس ورضا المواطن والموظف، وبما ينسجم مع التوجهات العامة والهدف الأساسي من المشروع الذي يعتبر جوهريا في مرحلة تعد الأهم كونها قريبة جدا من النصر، ويأتي مكملا لعملية إعادة الإعمار. أكد المهندس حمود على أن إنجاز المشروع بالإطار الصحيح يحتاج إلى آليات ترتبط بنقطتين أساسيتين هما الشفافية والمساءلة، وتنفيذه يحتاج آلية تنفيذية من خلال إحداث مركز دعم قياس الأداء الذي يقدم الرؤى بما يتناسب مؤسسات والجهات التابعة لوزارة النقل، لافتا إلى أن الحكومة ستقدم الدعم الكامل للمشروع وستقوم بعملية القياس من خلال إحداث نافذة إلكترونية ومركز يرصد نتاج عمل هذه المؤسسات، وأن من ضمن العناوين التي سيعمل عليها المركز الاستخدام الأمثل للموارد البشرية والكفاءات وتطويرها بشكل كامل من خلال خطة تدريب وتطوير للعمل المؤسساتي، بالإضافة إلى إشراك المواطن في الآلية التنفيذية للمشروع من خلال إحداث مركز خدمات تواصل إلكتروني وتلقي الشكاوي. تطبيق هذا المشروع اليوم وفي هذه الظروف يحمل رسائل قوية بكل العناوين بأن سوريا بعد 7 سنوات من الحرب الظالمة عليها بدأت تتعافى، وهي دولة قوية تحارب الإرهاب من جهة وتسير بالعملية التنموية والإصلاحية التطويرية من جهة أخرى.